مرحبا بكم يا أصدقاء. أنا المجهول من قناة المليار الذهبي، واليوم سنتحدث عن واحدة من أكثر الظواهر غموضاً وإثارة على كوكب الأرض. هذه الظواهر ليست مجرد عواصف أو أعاصير عادية، بل هي أحداث جوية خارقة للطبيعة قد حيرت العلماء وأثارت الرعب في قلوب الكثيرين. من العواصف الغامضة إلى سماء تمطر أسماكاً، بالإضافة إلى أضواء غريبة في السماء. ستأخذنا هذه القصة في رحلة إلى عالم من الغموض والإثارة. فلنبدأ. السماء التي تعلو رؤوسنا قد تبدو أحياناً هادئة ومليئة بالسلام، ولكن في بعض الأحيان تظهر لنا جانباً آخر مليئاً بالغموض. طوال التاريخ كانت هناك تقارير عن ظواهر جوية لا يمكن تفسيرها بسهولة. هذه الظواهر التي تتجاوز حدود العلم والمعرفة تجعلنا نتساءل عن طبيعة الكون وأسراره العميقة. في بعض الأحيان تكون هذه الظواهر مجرد أساطير أو قصص تروى حول النار، ولكن في أحيان أخرى يتم توثيقها من قبل مئات الشهود وتسجيلها على الكاميرات. اليوم سنستعرض بعضاً من أغرب الظواهر الجوية التي حيرت البشرية. الأعمدة النارية، ألسنة اللهب في السماء. في عام 1988 في بلدة صغيرة بولاية تكساس، شهد سكان المنطقة ظاهرة غريبة ومخيفة. في ليلة مظلمة ظهرت أعمدة من النار في السماء، تتوهج بلون برتقالي وأحمر، وكأنها ألسنة اللهب تتصاعد من الأرض إلى السماء. هذه الأعمدة كانت تتحرك ببطء عبر السماء، وكأنها مخلوقات حية تمتلك إرادة خاصة بها. العلماء الذين درسوا الظاهرة لاحقاً افترضوا أن ما شاهده الناس كان ربما نوعاً من ظاهرة الشفق القطبي، ولكن ألوانها الحمراء والبرتقالية كانت غير مألوفة. البعض الآخر يعتقد أن ما حدث كان نتيجة لانبعاثات غازية من الأرض، ولكن لم يتم العثور على أي دليل يدعم هذه النظرية. ورغم محاولات التفسير العلمي، ظلت الأعمدة النارية في سماء تكساس لغزاً لا يمكن تفسيره. السكان الذين شهدوا هذه الظاهرة ظلوا يتحدثون عنها لعقود، مشيرين إلى أنها كانت علامة من علامات الغضب الإلهي أو إشارة إلى كارثة قادمة. العواصف الكهربائية. البرق الذي لا يتوقف في يوليو من عام 2010 شهدت منطقة فوق بحيرة ماراكايبو في فنزويلا ظاهرة غريبة أطلق عليها اسم عاصفة البرق الأبدي. في هذه المنطقة يحدث عاصفة برق مستمرة تستمر لمدة 160 ليلة في السنة، حيث يتوالى البرق على مدار الساعة دون انقطاع. ما يجعل هذه الظاهرة أكثر غرابة هو أن العاصفة تحدث دائماً في نفس المكان وبنفس القوة. يعتقد أن هذه الظاهرة تنتج عن التقاء تيارات هوائية دافئة وباردة فوق البحيرة. ولكن لماذا تستمر بهذه الانتظام وهذه القوة لا يزال لغزاً؟ السكان المحليون يعتبرونها جزءاً من حياتهم اليومية، ولكن بالنسبة للزوار فإن مشهد البرق المتواصل والمستمر يثير الرعب والدهشة. كرة البرق من بين الظواهر الجوية الغامضة التي حيرت العلماء على مر العصور. كرة البرق تظهر كرة متوهجة من البرق تتحرك ببطء عبر السماء أو حتى عبر الأرض، وتستمر لبضع ثوان أو دقائق قبل أن تختفي أو تنفجر. كرة البرق قد تم رصدها في أماكن مختلفة حول العالم، ولكنها نادرة جداً لدرجة أن العلماء لم يتمكنوا من دراستها بشكل شامل. البعض يعتقد أن الكرة تتشكل من البلازما الناتجة عن تفريغ كهربائي، بينما يعتقد آخرون أنها نتيجة لتفاعل كيميائي معقد يحدث في الهواء. أحد أشهر الحوادث المتعلقة بكرة البرق وقع في عام 1977 عندما ظهرت كرة برق في غرفة معيشة إحدى العائلات في إنجلترا. الكرة كانت تتحرك ببطء على الأرض قبل أن تخرج من النافذة وتختفي في السماء. هذه الظاهرة أثارت ذعر الأسرة، ولكن لم تسجل أي أضرار. مطر الأسماك. هل تخيلت يوماً أن ترى السماء تمطر أسماكاً؟ قد يبدو الأمر وكأنه قصة من الخيال، ولكنه حدث بالفعل في العديد من الأماكن حول العالم. واحدة من أشهر الحالات حدثت في مدينة يورو في هندوراس، حيث تشهد المدينة كل عام ظاهرة غريبة تعرف باسم مطر الأسماك. في فصل الصيف ومع حلول موسم الأمطار تتجمع الغيوم الكثيفة فوق المدينة وتبدأ الأمطار بالهطول، ولكن بدلاً من أن يكون المطر ماء فقط
يسقط مع الأمطار آلاف الأسماك الصغيرة، والتي تكون عادة لا تزال حية. السكان المحليون يجمعون الأسماك ويعتبرونها نعمة من السماء. العلماء حاولوا تفسير هذه الظاهرة، واعتقدوا أن الرياح القوية قد تلتقط الأسماك من البحر القريب وتلقي بها في المدينة، ولكن لم يتم العثور على دليل قاطع يدعم هذه النظرية، وما زال مطر الأسماك لغزاً غامضاً. الأضواء الغامضة. في العديد من مناطق العالم، وخاصة في الأماكن النائية والبعيدة عن التلوث الضوئي، تم رصد ظاهرة تعرف باسم الأضواء الغامضة. تظهر هذه الأضواء في السماء ليلاً بألوان مختلفة مثل الأزرق، الأحمر أو الأبيض، وتتحرك بسرعة غير طبيعية. البعض يعتقد أنها مرتبطة بالأجسام الطائرة المجهولة UFOs، بينما يعتقد آخرون أنها مجرد ظاهرة طبيعية غير معروفة. إحدى هذه الظواهر حدثت في وادي هيسدالن في النرويج. هناك تظهر الأضواء الغامضة بانتظام منذ سبعينيات القرن الماضي. العلماء والمحققون حاولوا دراسة هذه الظاهرة من خلال نصب كاميرات وأجهزة استشعار، ولكن لم يتم التوصل إلى تفسير نهائي. البعض يعتقد أن الأضواء قد تكون ناتجة عن تفاعلات كيميائية في الغلاف الجوي، بينما يعتقد آخرون أنها قد تكون إشارات من حضارات فضائية. العواصف الرملية الكهربائية. في الصحراء الكبرى، واحدة من أكبر وأقصى الصحاري في العالم، تحدث ظاهرة نادرة تعرف بالعواصف الرملية الكهربائية. هذه العواصف التي يمكن أن تستمر لعدة ساعات تتسبب في رفع كميات هائلة من الرمال في الهواء، مما يحجب الرؤية تماماً ويحول النهار إلى ليل. ما يجعل هذه العواصف أكثر خطورة وغرابة هو أنها تصاحب بظاهرة البرق والرعد، حيث يمكن رؤية ومضات من البرق تضيء السحب الرملية الكثيفة. هذه العواصف تعد خطرة للغاية، ليس فقط بسبب الرمال المتطايرة، ولكن أيضاً بسبب الصواعق الكهربائية التي يمكن أن تضرب الأرض فجأة. البدو الذين يعيشون في الصحراء تعلموا كيفية التنبؤ بقدوم هذه العواصف والاحتماء منها. بالنسبة لهم، هذه العواصف هي جزء من حياتهم اليومية، ولكنها تظل لغزاً غير مفهوم بالنسبة للعلماء الذين يحاولون دراستها. الأعمدة الشمسية. الأعمدة الشمسية هي ظاهرة بصرية تحدث عندما يتشتت الضوء من الشمس أو القمر عبر بلورات الثلج في الغلاف الجوي. تظهر الأعمدة الشمسية عادة عند شروق الشمس أو غروبها، وتبدو كأعمدة من الضوء تمتد عمودياً من الشمس إلى السماء. ما يجعل الأعمدة الشمسية مثيرة للرعب أحياناً هو أنها يمكن أن تبدو كأضواء ساطعة تتدلى من السماء، وكأنها إشارات من عالم آخر. في بعض الثقافات كان يعتقد أن ظهور الأعمدة الشمسية هو نذير شؤم أو علامة على غضب الآلهة. في بعض الأحيان تظهر الأعمدة الشمسية بألوان متعددة، مما يزيد من جمالها وغموضها. إنها ظاهرة نادرة وساحرة، تجعلنا نتساءل عن الجمال الغريب الذي يمكن أن يخلقه الكون. غموض العالم مستمر. هذه كانت بعض من أغرب وأعجب الظواهر الجوية التي تم تسجيلها عبر التاريخ. رغم التقدم العلمي والتكنولوجي، ما زالت هناك أشياء تحدث في السماء لا يمكننا فهمها أو تفسيرها. هذه الظواهر تذكرنا بأن الكون لا يزال مليئاً بالأسرار، وأنه كلما زاد فهمنا للعالم زادت الأسئلة التي نطرحها. قد لا نعرف أبداً التفسير الحقيقي لبعض هذه الظواهر، لكن الغموض هو ما يجعلها مثيرة. في النهاية، يظل الكون مليئاً بالمفاجآت، وهذه الظواهر الجوية الغامضة هي جزء من هذا السحر. إذا أعجبتكم هذه الحلقة الغامضة والمثيرة، لا تنسوا الضغط على زر الإعجاب والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس لتكونوا أول من يعرف عن الحلقات الجديدة. شكراً لكم على المتابعة، وإلى اللقاء في حلقة قادمة من قناة المليار الذهبي.